بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زا، سين، شين، صاد، ضاد، طا، ظا، عين، غين، فا، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ها، همزة، جا، جا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زا، سين، شين، صاد، ضاد، طا، ظا، عين، غين، فا، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ها، همزة،
جا يا جا